بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. يقول الإمام النسفي في حق الله تبارك وتعالى: ولا متناه، لأن التناهي من صفات المقادير والأعداد. المقادير يعني الذي له قدر وحجم، لكن لا يعني كما مر معنا في دروس سابقة أن الله ممتد إلى ما لا نهاية. لا، الله تعالى متعال منزه عن التناهي، يعني أن يكون له حجم وكمية ونهاية. أنا الآن أقول هذه نهايتي، الحجم له نهاية، أما الله تعالى فليس كذلك. وكذلك لا يوصف الله بالماهية. ما هي الماهية؟ الماهية هي المجانسة للأشياء، يعني يكون من جنس كذا. أنا من جنس الإنسان، جبريل من جنس الملائكة، إبليس من جنس الجن، يعني ماهيته مأخوذة هذه من قولهم ما هو، أي من أي جنس هو. فالله تعالى لا يوصف بالماهية ولا يوصف بالكيفية. ما هي الكيفية؟ الكيفية ما كان من صفات المخلوقين من اللون والطعم والحرارة والبرودة والرطوبة واليبوسة، وكل هذا من صفات الأجسام، وكل هذا من توابع التركيب. فإذا نعيد ما قاله رحمه الله تعالى الإمام النسفي في حق الله عز وجل: والله لا متناه ولا يوصف بالماهية ولا بالكيفية، والله تعالى أعلم وأحكم.